يركب السكرينات من اليمين والشمال، بمرر لنديم سعيد، نديم بيخترق بيسجل سعيد نقطة ال 11، عم يعمل double figures بالنقاط. سلة حلوة كثير، سلة حلوة كثير لنديم سعيد، بيرجع بيطلع الفارق فيها ل 18، 5 دقايق بيبقى نهاية المباراة.